سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. مرحبا بكم في la chaîne ديالنا تيتي روتين ديزاد. Alors البنات، اذا اول مرة تشوفوني ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس هكذا باش يلحقكم كامل جديد تاعي. Voilà البنات، la vidéo تاع اليوم راح نشارك معكم بعض المنتجات اللي شريتها récemment، الفصل الرابع، اللي تحتاجها كامل كل بنت يعني. والهدف من هذا الفيديو البنات للإفادة فقط، يعني مانيش نحوس ندير إشهار ولا publicité هكذا لأي ماركة. Donc البنات، إذا حبيتوا تشوفوا هذا la vidéo خليكم معايا. Voilà، alors البنات، اول حاجة راح نبدا لكم بها هي هاد الساعه، شريتها في l'argenté، عجبتني بزاف، جاية simple وشابه بزاف البنات. Le prix تاعها 150 الف، يعني هكا مليحة كفكره. اذا حبيتوا تدوها comme un cadeau هكذا لاختكم ولا صاحبتكم ولا المهم c'est un cadeau خلاص. بزاف شابه كفكرة البنات، ولا تشروها ليكم، يعني هذه حاجة باينة. Voilà البنات، شوفوها البنات كيفاش جاية simple وشابه. دوكا البنات on passe لل make-up. شريت هاد le mascara la marque Ever Beauty 3D، بزاف هايل البنات. شوفوا شوفوا، انا سييت بزاف des mascaras، بصح البنات واش نقولكم، هذا وحده قوة قوة قوه، يهبل grave البنات، يمدلكم هكذا volume و يمدلكم نتيجة بزاف هي البنات. بينكم les cils تاعكم طوال ومعمرين وما يديرش طبقات في شفارتيكم. هذا البنات شريته ب50,000 برك، يعني بزاف هايل البنات. وشريت تاني هذا المرطب الشفاه من la marque Ruby Rose. شوفوا البنات كيفاش جاي هكذا cute، même la couleur تاعو بزاف هايلة البنات، يرطب لكم كامل الشفاه تاعكم. اللي تعاني من تشققات ولا جفاف الشفاه تقدر تستعمل هذا البنات، بزاف هايل. وجبت تاني هاد le rouge à lèvres من la marque Ruby Rose تاني البنات، جبته في ال marron، جاي nude بزاف هايل. شوفوا la couleur تاعو البنات، جاية خفيفة وماشي foncée، يعني تقدر اي وحده فيكم تقدر، اللي ما تحبش les couleurs foncées، ال rouge ولا البوردو يكون foncé، تستخدم هذا في ال marron، جاي بزاف هايل. Voilà البنات، دوك نسيلكم شوية في يدي وتشوفوا كيفاش تخرج la couleur تاعو. Voilà البنات، هاوليك كيفاش يخرجكم les lèvres تاعكم. وجبت تاني هاد la palette من Ruby Rose تاني، جاي soft nude palette. Les couleurs تاعها البنات بزاف هايلين للعراس ولا الخرجت هكذا، يعني كاين اللي عنده le brillant هذاك وكاين nude. Les couleurs تاعو البنات بزاف هايلين. Voilà البنات. نحطوه في عينينا ولا يجو بزاف هايلين les couleurs تاعو. Voilà البنات، ودوك راح نجوزو les vernis. شريت هذا تاني في هاد le vernis، جاي في ال rose clair، بزاف هايل. راني déjà درتو في يدي البنات، شوفوا كيفاش la couleur تاعو هبلتني بزاف هايلة البنات. Voilà، من la marque Anne Klein، normalement هكذا تقرا. Voilà البنات. اما بالنسبة للشعر، شريت هاد le shampoing من la marque Viola. هاد le shampoing البنات يرطب الشعر ويولي خفيف. وجبت معاه تاني هذاك le masque من la même marque، يعني Viola. Mais البنات ما ننصحكمش به، انا ما عجبنيش parce que ما يرطبش البنات، يرجع الشعر خشين ويتشبك، وكل وحده كيفاه. انا ما خرجش عليا، على هذه ما راحش ننصحكم به. Voilà البنات. Par contre le shampoing تاعو البنات كما قلت لكم يرطب ويولي الشعر تاعكم حرير. Toujours مع les cheveux البنات، شريت هاد le spray. Donc هذا البنات يحمي لكم شعر تاعكم الحراره تاع السشوار ولا la plaque ولا lisseur. هذا البنات شريتو 68,000. Mais بصح البنات واش نقول لكم، والله ما عجبني صراحة parce que ما يدير والو. Voilà البنات، الشعر surtout كي يكون خفيف ما ننصحكمش به البنات وخلاص. اما درك البنات راح نجوزو للمنتجات تاع الجسم. شريت هاد le gommage البنات من عند كاريتي، كنت déjà استعملته. هذا يدير 35,000 البنات، هاد le rose هذا يدير 35,000. وجبت معاه هاد المقشر تاع الافوكادو، يا تاع l'avocat، مقشر جسم تستعمليه في المناطق اللي عندك فيه الاسوداد ولا الحبيبات تاعو البنات بزاف هايلين كبار، يعني يقشر لكم الجسم تاعكم كيما يلزم. Voilà البنات. وشريت هذا lait de corps هذا Enchanteur، كان عندي في la couleur mauve وخلاص لي البنات، وجبت هذا اللي عنده la couleur تاعو في ال marron. ريحته البنات واش نقول لكم بزاف بزاف هايله منعشه، واش نقول لكم تحسوا روحتكم يعني مور ما la douche ولا تحسوا روحتكم صح نقيين صراحه. وشريت هاد la brume هادي ريحتها بزاف هايله. Voilà البنات، من la marque Victoria's Secret، ريحتها بزاف هايله كيما قلت لكم البنات، ننصحكم بها. Voilà، كاين des marques تاع les brumes، كاين بزاف des marques، ان شاء الله راح نشارك معكم كامل les brumes اللي نجيبهم. وبالنسبه لل déodorant هذا تاع فينوس، ريحته جايه شويه كما نقولوا sucrée، حلوه شويه. يعني كاين اللي يحب يستخدم يعني les déodorants، نقولوا كاين هذاك كيما نقول لكم شوط حلوه، وكاين هذيك كيما هاد les bleus هادو البنات، هادي تاع Flux et tout بزاف هايلين، ريحتها جايه خفيفه ماشي قاصحه وثاني بزاف منعشه. Voilà البنات، كل وحده و le goût تاعها، كل وحده واش تحب تستخدم، soit من les parfums ولا les brumes ولا les déodorants. Voilà، وهكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. واذا عجبتكم قناتي البنات ما تبخلوش عليا ب j'aime والاشتراك في القناة، هكذا باش تكبر العائلة تاعنا وتحفزوني اكثر وتشجعوني ونشارك معكم كامل المنتجات اللي مليحة واللي ماشي مليحة. ودوك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. سلام.